بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد أنور من قناة شاهد وتعلم مع الجرجاوي لإصلاح وصيانة الأجهزة المنزلية والغسالات الأوتوماتيك. زي ما حضراتكم شايفين احنا معانا دفاية 3 شمعة 1200 واط، يعني الشمعة الواحدة 400 واط. الدفاية دي يا جماعة فاصلة خالص، مش شغالة معانا. ده الليمت سويتش بتاعها، سويتش الأمان طبعا، عشان لو وجعت تفصل على طول في ساعتها. هنجرب مع بعضينا، هنحط الفيشة في الكهرباء ونجرب الدفاية مع بعضينا. طبعا الدفاية دي في مفتاح بيشغل شمعة واحدة ومفتاح التاني بيشغل شمعتين. زي ما حضراتكم شايفين مفيش أي استجابة. ده الليمت سويتش الأمان بتاعها زي ما قلت لحضراتكم. هنبدأ نفكه مع بعضينا ونشوف المشكلة منين بالظبط. زي ما انتوا شايفين يا حضرات، في غطا في الجنب اهو، ده يعتبر اللي مغطي الليمت سويتش. بنفك الغطا ده عشان نفحص الليمت سويتش. ده الليمت سويتش، احنا يعني بالنظرة كده، بنظر العين يعني اتأكدنا ان هو شغال، لان هو عبارة عن ريشتين يا جماعة بيلمسوا مع بعض، كونتاك بيلمس مع بعضيه. هنبدأ بقى ايه، نفك باقي اجزاء الدفاية. بفك الليمت سويتش عشان افك المسمار اللي تحته. في مسمار بيتداري حضرات، مسمار اهو، ده ماسك الشاسيه. يعتبر المسمار ده والمسمارين اللي في الظهر دول اللي ماسكين كل جنب من الجنبين بتوع الدفاية. بعد ما نفك الجنب هنفحصوا أطراف كابل التغذية، وبعد ما نفحصوا الكابل بتاع التغذية هنفحصوا أطراف شمعة شمعة، كل شمعة نفحصوها لبعض. الأول هنفحص الكابل ونجرب نشوف هل في شمعات شغالة أم لأ. زي ما انتم شايفين يا حضرات، في بواقي لزق أبيض تقريبا العميل كان شغال فيه. زي ما حضراتكم شايفين أنا بفك السوكت أهو، سوكت الكابل عشان أفحص الكابل لوحده. فبالنظرة المبدئية أنا لاحظت إن في لزق قديم، وتحت اللزق يعتبر العزل بتاع السلك هو اللي واصل بس، والسلك من تحت مقطوع. يعني بمجرد ما أشده ألاقي السلك اتقطع في إيدي زي ما انتوا شايفين يا حضرات. معنى ذلك إن الطرف ده كان فاصل وماسك على العازل بس. فأنا هقشر طبعا وهفحص بلوابه عشان أتأكد إن الكابل سليم ومفيش حاجة في الكابل غير القطع ده بس. مشغل الهواء على وضع الصفارة عشان افحص كل طرف لوحده. كده في طرف واحد شغال اهو، طرف البني شغال. اقيس الطرف الازرق بعد ما انا قطعته، اقشر الاول واقيس الطرف الازرق مع طرف من راس الفيشة عشان اتاكد ان المشكلة فعلا في القطع اللي ما كانش ظاهر اصلا. كده الكابل تمام. كانت المشكلة الاولية في الجزء اللي مقطوع ده. هقشر واجنطه تاني عشان الترمل اللي فيه يا جماعة. وبرضه انا لو مش عايز اقشر في الكابل وترمل من جديد، عشان كده هيكسر لي في الطول بتاع الكابل الدفاعي. فانا بحاول اجنط تجنيط
كويس، وبعزل بشكرتون كويس عشان ايه ما يقصرش معايا الكابل. زي ما انتوا شايفين يا حضرات. وبرجع المكرونة تاني، سلك المكرونة العازل، والف برضو عليها لو احتاج الشكرتون، برضو الف عليها شكرتون. كده انا هوصل الكابل وابدأ اجرب اشوف هل في شمعات شغالة ولا في مشاكل في الشمعات. هجرب شمعة واحدة، مفتاح الشمعة هدوس على ايدي، انا بدوس بايدي على السويتش وبشغل شمعتين. كده الشمعتين شغالة منهم شمعة واحدة، مفتاح الشمعتين شغالة منهم شمعة واحدة، ومفتاح الشمعة الواحدة شغال. يعني المفتاح شمعة واحدة، دي الشمعة اللي في النص شغالة. كده أصبح الشمعة التانية من اللي شمعتين اللي شغالين مع بعض دي فاصلة. هنفكوها مع بعضنا دلوقتي ونشوفوا المشكلة منين بالظبط. هنضطر نفكوا الجنب التاني يا جماعة عشان أطلع بالوش. برضو في مسمار من أسفل رجل الدفاية. هنشيل الشبكة دي الأول ونركنها على جنب، ونشيل السوكت بتاع الشمعة اللي هي مش شغالة، سوكت التغذية بتاع الكهرباء. والناحية التانية برضه هنفك المسمارين بتوع الظهر اللي ماسكين الرجل، ونطلع بالجنب ده ونركنه على جنب برضه. الشمعة بتبقى مكفولة من الجناب يا جماعة بشرايح معدن كده عاملة زي الجفل كده، يبقى مجرد ما بتتنيها بتوسع معاك مجال بحيث تطلع بالشمعة. زي ما انتوا شايفين يا حضرات، السلك طبعا ايه فالت الترملة بتاعته. احنا فكينا لقينا السلك سليم، بس الترملة نفسها اللي فلتت من مكان من السلك نفسه. فاحنا هنترمل مع بعضينا اهي. الترملة اهي يعتبر ما كانش مضغوط عليها جامد، يعني السلك مش مضغوط عليه الترملة جامد. فاحنا بنشوف الطول بتاعنا، لو طول السلك قصير بنحاول ان نسحبه باي سلك تاني طول لحد ما نجنطه في الترملة بتاعته. زي ما انتوا شايفين يا حضرات الترملة اهي، بنحاول نضغط على السلك بتاعها الناحية التانية، يعني الناحية اللي قصادها برضو بنجمد عليها. هي كانت راكبة بس احنا بنجمد عليها عشان نتأكد ان ايه الترملة ماسكة في السلك كويس، لان ده السلك رفيع يا جماعة، ما فيش مجال يعني ان الترملة تمسك فيه كويس الا اذا ضغطت على الترملة بتاعتها. بنحاول انا افرمل الترملة باي حاجة عشان تديني طول. جبت طرف سلك طبعا عشان ادكك بيه السخان او السلك بتنجستين. طبعا السلك ده لو بايظ يا جماعة انت بتجيب نفس الوات بتاعه، تجيب سلك السخانات الحرارية اللي بنعمله عليها الشاي او القهوة، بيجيب نفس الوات بتاعه. يعني الشمعة دي السلك بتاعها 400 واط، يعني انت لو جبت سلك 500 واط نص كيلو يعني هينفع معاك. بس لازم تغير التلاتة، لازم تغير التلاتة سلك نص كيلو عشان يبقوا قدرة واحدة. يعني التلات شمعات هيبقوا 1500 واط. طبعا التلات شمعات دول في السخانات دي 1200 واط. السخان الواحد 400 واط يا جماعة. احنا بننضف الترمل اهو عشان نركب فيها سلك السخان ونكبسه تاني. زي ما انتوا شايفين يا حضرات انا مدي طول بسيط. ادي السلك اهي بحاول اعديها تحت الترملة، يعني ما في السلك ما يعتبر ما فيهوش تخانة خالص عشان ايه الترملة تضغط عليه. زي ما انتوا شايفين يا حضرات انا بخلي السلك على قدر الامكان تحت الحروف بتاعة الترملة، وافرملها بالحتة اللي فوق واروح كابس عليها بالبنزين.
مش عايز امط السلك بتاع السخانة عشان ما يضعفش. انت لو مطيت السلك بيضعف زيادة عن اللزوم. بحاول اضغط على قدر الامكان عشان اقفل ايه الفتحتين بتوع الترملة على السلك بتاع السخان. يا ريت يا جماعة لو أول مرة تزورونا بالقناة ما تنسوش الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد ومفيد. أتأكد إن الترملة قفلت على السلك يا جماعة، لأن لو ما قفلتش على السلك كأني ما عملتش حاجة. مع السخونية هيفك لوحده. بعد ما أتأكد إن أنا ترملت كويس أركب حتة الخزفة من الناحية التانية، وأروح تاني حرف الكليبس عليه. اتأكد يا جماعة ان السلك راكب صح والخزف راكب صح. هطلع طبعا اهو زي ما حضراتكم شايفين، اديت لها الحتة التانية من تحت عشان افرملها، واروح تاني الترملة من بره عشان ما تسرحش معايا تاني، تريحش مكانها تفلت منها. ونفس النظام برضو في الناحية التانية. نبدأ نركب بقى الشمعة مكانها. نظام جرار يا جماعة زي ما حضراتكم شايفين، مجرى واسع ومجرى ضيق. بتخش في الحتة الواسعة وتزجها لناحية الضيقة، بتبات في مكانها عن طريق مجاري زي ما حضراتكم شايفين بكل سهولة يا جماعة. بعد ما اروح بقيتها في مكانها اروح قافل الشفة المعدن اللي ضغطت عليها بصباعي دي عشان تفرمل الشمعة. وبعد كده اوصل اطراف الشمعة، اوصل كل سوكت الارضي وسوكت الكهرباء. زي ما انتم شايفين يا حضرات يعني طريقة سهلة وبسيطة، بس ايه محتاجة مننا تركيز وبكل بساطة وبكل هدوء يا جماعة. يعني بلاش الاستعجال. الحاجات اللي زي كده مش عايزة استعجال، عايزة واحدة واحدة. نحاول اعزل المكرونة دي، اديها حتة كرتون زيادة عزل بس كده وامان عشان السلك ما يلمسش في الشاسيه بتاع الدفاية. ارجع شبكة الحماية على الشمعات، وابدأ اجمع الجنب اليمين والجنب الشمال. ومنساش اركب المقبض البلاستيك في جنب من الجناب قبل ما اجمع الجنبين على بعض. زي ما انتم شايفين يعني هي بتبات لها مكان بتبات فيه، يعني ما ينفعش تتجمع الا ما تبات في مكانها. احاول اربط جنب وبعد كده اجمع الجنب التاني. اثبت المسامير الجنب اللي فيه المفاتيح، حتى مسمارين الظهر دلوقتي. بعد كده اخش على الجنب التاني اجمعه برضو. كده احنا ربطنا مسمار تحت والمسمارين اللي بتوع الظهر. هنبدأ نجمع الجنب التاني بعد ما نتأكد ان احنا ركبنا المقبض البلاستيك بتاع ايد الدفاية. زي ما انتم شايفين يا حضرات، يعني طريقة بسيطة بس محتاجة مننا تركيز. كده احنا جمعنا الايد الرجل التانية بتاعت الدفاية، وهنربط مساميرنا. يا ريت يا جماعة لو أول مرة تزورونا بالقناة ما تنسوش تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد ومفيد. هنبدأ نقفل بقى الغطا بتاع المايكرو سويتش أو مفتاح الأمان بتاع الدفاية. نربط مساميرنا برضو يا جماعة، ونتأكد إن احنا مجمعين مسامير ومربطين مساميرنا كويس. الليميت سويتش أنا قافله بإيدي عشان أجرب أهو زي ما انتوا شايفين يا حضرات. كده المفتاح الواحد شغال شمعة، والمفتاحين او المفتاح التاني شغالة شمعتين مع بعض.
وبكده يا جماعة نكونوا وصلنا لنهاية الفيديو. يا ريت لو عجبك الفيديو ما تنساش الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد ومفيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.